بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه ما بعد فنواصل درسنا في هذا التفسير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. قال الله تبارك وتعالى ونادى لماذا هنا لتحقق وقوعه نوب لنا يتعرى على الله سبحانه وتعالى أصحاب الجنة يجنة بالدربوች يجنة بالبيتوች ይጣራሉ أصحاب النار የሳትን ባለቤቶች የሳት ባልደረቦችን እነሱን ይጣሯቸዋል من በማለት أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا ቻን እንግዲህ ተፍሲሪያናት ብለናል ሙኸፈፋናት የሚሉም እንዳልጠፉ ጠቅሰናል አን قد وجدنا በርግጥኛ አግኝተናል ما وعدنا ربنا ጌታችን ረጋ የገባልንን ቃል የገባልንን በማመናችን መልካም በመስራታችን ጀነት ትገባላችሁ ብሎ ቃል ገብቶልን ነበር እሱን በርግጥ አግኝተናል فهل وجدتم ما وعد ربكم فهل وجدتم አግኝታችኋል ወይ ما وعد ربكم ጌታችሁ ረጋ ቃል የገባላችሁን حقا በውን በሐቅ አግኝታችኋል ወይ ብለው ጠሯቸዋል قالوا نعم أصحاب الجنة نعم بكفرنا وكذا ومعاصينا ረጋ ቃል የገባልንን እሱን አግኝተናል በማለት መልስ ይሰጣሉ فأذن مؤذن بينهم بين أصحاب الجنة وأصحاب النار للابي إلى اللبال የሚያውጅ አካል ያውጃል ተጣሪ ይጣራን ምን በማለት اللعنة الله على الظالمين يا الله እርግማት በበዳይ በካዳኖች ላይ ይስፈር በማለት ሚጣራ من الملائكة ይጣራል በማለት الله سبحانه وتعالى ይነግረናል ወደፊት የሚሆነውን
ከወዲሁ እንድንጠነቀቅ الظالمين ሲወስፋቸው الذين እነዛ يصدون عن سبيل الله ከአላህ መንገድ የሚያፈነግጡ ብሎም ሌላንም የሚከለክሉ ቢصد استعملوا ملازما ومتعديا بلنا مصدره الصد هنا متعدي هنا الصد صدا كهنا صد صدودا لازم هنا ስለዚህ قاعده አለ ሁለት ማዕና የሚያካትት ከሆነ ከዛም በላይ አንድ አያ تعارض ከለላቸው على معنيها او على معانيها ነው اجراء የምናረገው ከአላህ መንገድ ከእስልምና ራሳቸው አፈንግጠው ሌላንም የሚከለክሉ የሆኑ ويبغونها የሚፈልጉላት የሆኑ ለዛይ መንገድ عوجን ጥመት وهم الناس ደግሞ بالآخرة በመጨረሻ ቀን በቂያማ ቀን ካፊሩን የካዱ የሆኑ በእነሱ ላይ የአላህ እርግማን አላህ ከራህመት ማራቁ በእነሱ ላይ ይሁን በሚል ሙናዲ بين أصحاب الجنة وأصحاب النار ይጣራል በማለት አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ተናገረ وبينهما بين الجنة والنار لجنة ساعة تذكرها وبينهما ማለት በጀነትና በእሳት መካከል ሌሎቹ وبينهما سعديم ይመስላል ያንን ይፈስሩ ይመስላል وبين أصحاب الجنة وأصحاب النار لقولان متلازمان بجنة ባለቤቶችና በእሳት ባለቤቶች መካከል قولك ሁለት ይሁን እንጂ አንድ ነው ማዕናው ይሄው بين الجنة والنار ካልንም እንግዲህ ጀናና እሳትና ጀነትና እሳት አስሐቦቻቸውን ይዘዋል بين أصحاب الجنة وأصحاب النار ብንልም ደግሞ ያሉት እነዛ أصحاب الجنة ጀና ነው أصحاب النار ያሉትም እሳት ስለዚህ القولان متلازمان በጀነት ባለቤቶችና በእሳት ባለቤቶች መካከል حجاب ግርዶ አለ قال الله سبحانه وتعالى مبتدا مؤخر بينهما ظرف وخبر مقدم ينجدي وعلى الاعراف ملو راسون وعلى الاعراف اعراف لا يدغمو على جمع عرفي ترارا بلو ويم غورا بلو يفسرالو اعراف وهو السور الذي ذكره الله سبحانه وتعالى في الحديث زال انجدي عن المنافقين سناقر فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب سسرنا ስለዚህ እንግዲህ العرف المحل الناشز كف ያለ ቦታ مفرد عرف ይባላል ሲጀመዕ كأقفال أعراف ይባላል ومنه عرف الديك لا ያሉ شباب አታ እንሰሳዎች እንኳን እዚህ ሴቲቱ አይኖራትም ወንዱ ምን ይኖራል ዞሮ ያሸባ እዚህ ፍንጫው አካባቢ ሚንቃሩ በላይ ከፍ ያለ ነገር አለ እሱ عرف የተባለው ከዛ አካባቢው ከፍ ያለ ስለሆነ ይሄም بين الجنة والنار وبين أصحاب الجنة وأصحاب النار حجاب على كده أمور الآخرة يا شباب بأمور الدنيا ندان كيس ندان ساسات النار في أسفل سافل النار والجنة في أعلى عليين ومع هذا بينهما من إلى الله سبحانه وتعالى سلز أعراف لا يدقموا على الأعراف أعراف سد لا رجال ወንዶች አሉ አለ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala የረጁል ጀምዕ ነው እንግዲህ ሪጃል ይሄው ሒጃብ የሚለው ይሄ ራሱ አዕራፍ ነው يعرفون የሚያውቁ የሆኑ ኩለን ሁላቸውንም من أصحاب الجنة وأصحاب النار بسيماهم مفرد مضاف እንግዲህ ዑም ብለናል በምልክቶቻቸው የሚያውቁ የሆኑ ዘአዕራፍ ላይ ሆነው أصحاب الجنة ببياض وجوههم والنظرة التي عليها وكذلك أصحاب النار بسواد وجوههم የሚያውቁ የሆኑ አዕራፍ ላይ ሪጃሎች አሉ ወናደው ይጣራሉ አለ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala
አዕራፍ ላይ ያሉት ሪጃሎች ዋው የሚመለሰው ወደ እነሱ أصحاب الجنة የጀነትን ባለቤቶች አን ሰላሙን አለይኩም በማለት እንግዲህ ወደ አህለ الجنة ወደ أصحاب الجنة ሲያዩ አዕራፍ ላይ ያሉ ወንዶች يحيون أهل الجنة የጀነት ባለቤቶችን ሰላም ይሏቸዋል የአላህ ሰላም በእናንተ ላይ ይስፈን በማለት ይጠሯቸዋል ለም يدخلوها አልገቧትም ጀነትን وهم يطمعون እነሱም ይከጅሉ ሲሆን የከጀሉ ያለ ነው لكن الى الان من አላረጉም اصحاب الاعراف ጀነት አልገቡም ሻሪሁ صحيح ቀውልን ነው የሚያመጡት ብዙ አቋሎች አያመጡ አዕራፍ ላይ የሚሆኑ ሰዎች ትክክለኛው አባባል ብለው የሚያመጡት الذين استوت حسناتهم وسيئاتهم እንግዲህ ስራ ይመዘናል ዝም ሱራ ላይ በአዋኢል ሱራ ቀርተና والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فاولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فاولئك الذين خسروا انفسهم بما كانوا باياتنا يظلمون ስለዚህ ስራ ሲመዘን ባንዲት እንኳን حبة شعير እንኳን ቀድር ቢሆን ሐሰናው ያደፋለት ያመዘነለት ወደ ጀነት ሰያው በዛው በተባለው ያህል ያመዘነበት ወደ ሳት እኩል የሆነ ምን ይሆናል እየተባለ ነው حتى يقضي الله بينهم እዛው ተባለው ሱር ላይ ይሆናል እዛው ነው እንግዲህ ቅድም እንዳልነው عرف ማለት المحل الناشز ማለት ነው مرتفع ከፍ ለማለት ነው አዕራፍ የተባለው አንዳንዶቹ አዕራፍ የተባለው من المعرفة وسدوا لأن من فيه يعرفون أصحاب الجنة وأصحاب النار سلم يوقونه ቦታው በዛ የተጠራው ያሉም አልጠፉም عموما أهل الجنة ሲያው ያውቋቸዋል በመልእክቶቻቸው ቅድም በተባሉት ተህያ ያረጓቸዋል ጀነት አልገቡም እስካሁን ድረስ لكنهم يطمعون في دخولها ጀነት በመግባት ተስፋ አላቸው ከጅላሉ الله سبحانه وتعالى ما أطمعهم إلا ليدخلهم إلى مجالسهم لا እንዳልነው አላስከጀላቸውም ሊያስገባቸው እንጂ ስለዚህ መስራቸው ምንድነው የሚሆነው يدخلون الجنة خير እኮ ያ شباب ከኢማን ሌላ خير ያልሰራ ጀነት አላህ ያስገባዋል ምንም ያልሰሩ خلቆ فضل الجنة እንግዲህ ሁሉም አصحاب الجنة ጀና አصحاب النار ናር ከገቡ በኋላ በቂያ ይኖራል ጀነት ትርፍ ቦታ خلق من خلقه فطر الله سبحانه وتعالى ዘም ያስገባ ከሆነ እነዛ አዕራፍ ላይ ያሉት ደግሞ ምንድናቸው ብለን ሐሰናት እኮ አሏቸው ባይሆን ሰይአታቸውን ምን ያላረጉ ያላመዝ ስለዚህ እነዛ መስራቸው ቢላሸክ ጀነት ይገባሉ واذا صرفت የዞረች ጊዜ ላለ الله سبحانه وتعالى ابصارهم አይኖቻቸው አብሳሩ رجال الاعراف አዕራፍ ላይ ያሉ ሪጃሎች አይኖች ወደ ጀሃነም የዞረች ጊዜ የተመለሰች ጊዜ تلقاء اصحاب النار ወደ ሳት ባለቤቶች አቅጣጫ تلقاء ማለት እንግዲህ حياة አቅጣጫ قالوا ይላሉ ربنا يا ربنا انت ጌታችን ሆይ لا تجعلنا مع القوم الظالمين ካዳኖች በዳዮች ሰዎች ጋር አትጨምረን አታርገን ብለው አላህም Subhanahu Wa Ta'ala من حال اهل النار استعاذة ያረጋሉ በአላህ እንግዲህ አያዋቸዋል ሲያዩአቸው بسواد وجوههم በዛ ያውቋቸዋል ሲያውቋቸው አላህን Subhanahu Wa Ta'ala በመለመን እነሱ ጋር እንዳያረጋቸው በአላህ ይጠበቃሉ ونادى ይጣራል ይላል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala أصحاب الأعراف የዛ የአዕራፍ ባለቤቶች አዕራፍ ላይ ያሉ ሰዎች ይጣራሉ رجالا ወንዶችን ሰዎችን ይጣራሉ يعرفونهم بسيماهم በመልእክቶቻቸው የሚያውቋቸው የሆኑ ወንዶች
ቅድም ያልነው ነው እንግዲህ بسواد وجوههم وزرقة أعينهم በዚህ ያውቃቸዋል እንግዲህ በዚህ በዱንያ ላይ ሲንፈራሰሱ ሲኮሩ የነበሩ እዛ ምን አስሐብ النار ሆነው አስሐቡ العراف ያውቃቸውና ይጠሯቸዋል قالوا إلى الله سبحانه وتعالى ما أغنى عنكم جمعكم كنانت من أبقاك ما هذه استفهامية كمجتاچو بحق لا يسايون بباطل لا تكماجتاچو بأهل الحق ستسقوا ستسالقوا ينبروا جماعتو من أبقاك اجتماعكم نو جمعكم كمصدر يتعدونه كتباله إن دنيا مسبسباچو دنيا لا من أبقاكاچو هاهون وما كنتم تستكبرون كما مصدريانات وكونكم تستكبرون دنيا لا يمتكروا مهوناچو እዛ አኺራ ላይ ምን አብቃቃችሁ ምንም ያብቃቃችሁ ነገር የለም መጨረሻችሁ ጀሃነም ሆነ ብለው ይጠሯቸዋል ይላል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala አሃኡላይ ነዛናቸው ወይ الذين نزا اقسمتم يمالاችሁ لا ينالهم الله برحمه الله Subhanahu Wa Ta'ala በዝነቱ አይነካቸው ማያገኛቸውም ብላችሁ በዱንያ ስትምሉ የነበራችኋቸው ሰዎች እነዚህ ናቸው ወይ ጀነት የገቡት አዎን ادخلوا الجنه ጀነት ግቡ ተባሉ እነዛ ሙስተضعፎች لا خوف عليكم በእናንተ ላይ ፍርሃት የሌለ ሲሆን ولا انتم تحزنون እናንተ ምትተክዙ ምታዝኑም ሳትሆኑ ጀነት ግቡ ተባሉ እናንተ ጀማዓችሁ وكذلك مكراتاችሁ ምን ያብቃቃችሁ ምን ተቀማችሁ የተቀማችሁ ነገር የለም ማላችሁም ፈረሰባችሁ ስቁ ይሳለቁ ነበርኩ ያ ሸባብ صناديد قريش وكذلك من قبلهم من الكفار بن صهيب بن عمار بن بلال يا سعيد حديث እንግዲህ في الصحيح አለ ብለና ዝሁም كتاب ላይ ያሳልፈና ይዘየሩ እነዚህ ናቸው ወይ في الانعام ما سالفنا ከኛ መካከል አላህ የለገሳቸው ሐቅ ያስያዛቸው እነዚህ ናቸው ወያሉ ይስቁባቸው ነበር እና እነዚህ لو كان خيرا ما سبقونا اليه ياتي ان شاء الله في الاحقاف ايضا እና እንደዛ ያላችሁ መስቁባቸው ረህመት ባዝነቱ አይነካቸውም ጀነት አይገቡም ያላችሁ ምትሏቸው ሰዎች እነዚህ ጀነት ውስጥ ያሉ ሰዎች ናቸው ወይ ብለው አስሐቡ العراف እንግዲህ ቅርታ በቅርታ ላይ እንዲጨምሩ ያረጋቸዋል ወናዳ ይጣራል አለ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala أصحاب النار የሳት ባልደረቦች የሳት ባለቤቶች أصحاب الجنة የጀነትን ባለቤቶች ይጣራሉ ምን በማለት አን አፊዱ علينا በእኛ ላይ አፍሱብን አንቧቡብን በማለት من الماء كوها እንግዲህ እዛ ጥሙ ራቡ ሐራራው ሲበዛባቸው ከውሃ እኛ ላይ ውሃ ፍሱብን ብለው ይጠሯቸዋል أصحاب النار أصحاب الجنة أو مما رزقكم الله الله ከሰጣችሁ ከለገሳችሁ ሲሳይ ምግብ ስጡን በማለት ይጠሯቸዋል እንግዲህ አው ሸክ አይደለችም ወደሊል القول الآتي قالوا أصحاب الجنة إلى لأصحاب النار إن الله حرمهما على الكافرين نزهن متلمنون متطيقون نغروች ውሃንና طعام ماء الجنة طعام الجنة በካዳኖች ላይ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala እርም አድርጓቸዋል ስለዚህ አይገባችሁም ለናንተ ምን መልስ ይሰጣቸዋል አለ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala እንግዲህ حرمهما ስለዚህ እቺ አው ምንድናት ነው ምንለው ተንዊዕያ ነው ሁለቱንም ስለሰና ቁርአን ላይ አለዛ لأحد الأمرين ምትሆነው አው እንደዛ አይባል መልስ ወይም ضمير የሚደረገው ለምኑ ነው ለአንደኛው ብቻ طيب ስለዚህ አው ለተንዊዕ አሁንም ካፊሮችን ሲወصف الذين النزا كادانو
اتخذوا دينهم ديناቸውን ያደረጉ لهوا ولعبا ጫወታና ዛዛታ ያደረጉ وغرتهم الحياة الدنيا የዱንያ ህይወት የሸነገለቻቸው فاليوم ዛሬ ቀን ይላል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ننساهم እንተዋቸዋለን كما نسوا لقاء يومهم هذا የዚህን ቀን ግንኙነት እኔ ጋር ተገናኝተው መተሳሰባቸውን እንደተው እንደረሱ ሁሉ እኔም ተዋቸዋለሁ ይላል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ዲካ على بابها لتكون تشلال تشبيهية كنسيانهم مايتو تقديرين مصدريان تعليليام لتكون تشلال لنسيانهم لقاء يومهم هذا وما كانوا بمهناتشو سابع بآياتنا بنيان قصج يجحدون امكلوا بمهناتشو سابع እንግዲህ አያቲና የሚለው ከየጅሃዱን በኋላ ቢመጣ እቺባ አትኖርም ነበር نعم ባኢቱ ቢአያቲና ባል ተቅዊያ ይላታል ብለናል ان كنتم للرؤيا تعبرون يا الرؤيا ያለው እኮ ከተعبرون በኋላ ቢመጣ የሚባለው ان كنتم تعبرون الرؤيا ነው ግን ሲቀደም ምን ይሆናል ይያልን جرى لتقوية عملوا ስለተአኸረ ይገባበታል ስለዚህ እኛን አንቀጾች የሚክዱ በመሆናቸውም ሳቢያ እዛው ጀሃነማቸው ቅጣታቸው ውስጥ እንተዋቸዋለን አለ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala هل ينظرون አይጠብቁም አለ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala استفهام انكاري ስለሆነ الا تاويله እንግዲህ መጨረሻውን እንጂ ብለው ይፈስራሉ ተአዊል ብዙ ማዓኒ አሉት تفسير الشيخ السعدي يقمساتشو عاقبة الأمر ينقرون مجرشاون انجي يوم يأتي تأويله مجرشاو يميمتاكا يقول الذين نسوه ينن يرسوا يتوسوا وجلالو من قبل يهيك بمتاتوا في الدنيا لا يسون يرسوا يلالو قد جاءت برقد متالج رسل ربنا يجيتاتشن ملاكتنيوج بالحق حقون يزونوا يمتوت بدنيا እንግዲህ እዚህ ላይ ነበር እንደዛ ማለት ያለባቸው የት ነበር የሚሉት ዱንያ ላይ ነበር لكن ያን የሚሉት መቼ ነው ሳይው ማየት ተአዊሉ በርግጥ ገቢራው ሆኖ ሲያውት ያአላህ የጌታችን መላእክተኞች ሲሉን የነበረው እዛ ዱንያ ላይ ሐቅ ነው ይሄው ይሄንን ነበር ሲሉን የነበረው ይሉና حين لا ينفع الايمان برسሎች ያምናሉ ولقد جئناهم برقد عمتتنلاچوال الى الله سبحانه وتعالى بكتاب مصحف عمتتنلاچوال فصلناه ያንን كتاب مصحف ያብራራ ነው የሆነ على علم በእውቀት ያብራራ ነው የሆነ كتاب አንተተንላቸው ነበር በዱንያ ይሄ እንግዲህ ተሳስተው ሁጃ አልቆመባቸው ሆኖ አይደለም እንቢ ብለው ነው እንጂ على علم ማለት በእውቀት ላይ ያብራራ ነው የሆነ كتاب አምጥተንላቸው ነበር ሁደን መመሪያ ሲሆን ያ كتاب ورحمة እዝነትም ሲሆን لقوم يؤمنون ለሚያምኑ ማህበረሰቦች ሙንተፊዎቹ እነሱ ስለሆኑ ነው አለዛ ለሁሉም ሁዳና ረህማ ነበር هل ينظرون استفهام እንግዲህ እንካርይ ነው አይጠብቁም ما ينتظرون ይጠብቃሉ ወይ አይጠብቁም إلا تأويله يسن መጨረሻውን እንጂ يوم يأتي تأويله መጨረሻው ሲመጣ يقول الذين نسوه يتوت سوچ ይላሉ من قبل በዱንያ የረሱት የተውት قد جاءت رسل ربنا بالحق የጌታችን መላእክተኞች ሐቅ ይዘው ነበር የመጡት فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا ለኛ አማላጆች አሉን ሆይ ሊያማልዱን ዘንዳ አላህ ጋር የሚያስታርቁ ሹፋዓዎች ይኖሩናል ሆይ የሉም አይኖሩም ስለዚህ እንግዲህ فيشفعوا ዛልዋው ክታባችን ላይ አልአጅውባ ስንት ምንለው ነገር አለ ብለና 8 بالاتفاق 9 على الارجح
في جواب النفي الاستفهام فهل لنا من شفعاء شباب هل لنا من شفعاء مبتدأنا خبرنا تمين متبالو እንግዲህ ትጨመራለህ ይብለናል فهل لنا شفعاء نبر لتمحيض العموم شفعاء لا يقبل مع انه مبتدا مؤخر لنا የሚለው ምንድን ነበር خبر مقدم ለኛ አማላጆች አስታራቂዎች ይገኙልናል ወይ فيشفعوا لنا እንግዲህ يشفعون የተጣለው في جواب الاستفهام بفاء السببيه او بان مدمره وجوبا بعد فاء السببيه والراجع كفيجوች እንግዲህ ፋይቱ ራሷናት يشفعون ምን ያለች ይላል لا الصفايت عاطفانات ومعناها السبب يتنسبوا فعله بأن مضمرة وجوبا بعد فاء السبب ليامالدوا ليسترقوا زندا شفعاءዎች አሉ ነው ያሏቸው أو نرد ወይ ደግሞ ልንመለስ فنعمل فهل لنا نرد مملس አለን ወይ فنعمل لنسرى زندا غير الذي كنا نعمل ባለፈው ህይወታችን ስንሰራው ከነበረው ስራ ሌላ ልንሰራ ዘንዳ ወደ ዱንያ መመለስ እድል አለን ወይ ይላሉ ቢመለሱኮ አላህ ምን ብሎናል ያጀባቡ ሸታቸውን እኮ እዛ ያለውን ጭንቀት እሱ ገለል እንዲልላቸው ፈልገው እንጂ ወለው ሩዱ لعادوا لما نهوا عنه قد خسروا أنفسهم نفسهم كسروا إلى الله سبحانه وتعالى وضل عنهم ما كانوا يفترون سكتفوت ينبروا نقربات تكالي كالنسو تفاباتش يا الله سبحانه وتعالى من رحمته على العباد مهنون الزا كودوه بقرآن أوردوه رسول عليه الصلاة والسلام لكو يابرارال كذا دغمو علاتوچ الله سبحانه وتعالى ستو ازغايتونا يا الله سبحانه وتعالى ملا الصراط المستقيم مرتن بالله ملا مهد علب بذا قلباچ هده فلا يلومن الا نفسه نو بمالت الله سبحانه وتعالى ينغرنا تنانت يقرا يالتقرا تفسير نورال سننا الى تفسير الآيات التي قرأناها نال قول الله تبارك وتعالى والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون إلى آخر الآيتين لما ذكر تعالى عقاب العاصين الظالمين يا مثلا يبدلون قطعت يا وساغزي ذكر ثواب المطيعين الله ان يتعززوا سوچن دغمو مندا سنما وسا فقال والذين آمنوا بقلوبهم وعملوا الصالحات بجوارحهم فجمعوا بين الإيمان والعمل بين الأعمال الظاهرة والأعمال الباطنة بين فعل الواجبات وترك المحرمات ولما كان قوله وعملوا الصالحات لفظا عاما كلنا مما كاتت يشمل جميع الصالحات الواجبة والمستحبة كلنا مما كاتت وقد يكون بعضها غير مقدور للعبد نزاون يتبالوت انجدي يتوسنوت باريو ما يجل لون سلام يجل قال تعالى لا نكلف نفسا إلا وسعها إني أمتهم انجدي الله سبحانه وتعالى لزهنا أي بمقدار ما تسعه طاقتها ችሎታዋ በሚሰፋት መጠን እንጂ አናስገድድም ህይወትን ولا يعصر على قدرتها በችሎታው ላይ እንግዲህ የማያስቸግራት فعليها في هذه الحال እንግዲህ قدر اتساع طاقتها ከወጣ ወይም ያስቸግራት ከሆነ أن تتقي الله بحسب استطاعتها ለዛ አይነት መስአላ ከሆነ የችሎታዋን ያህል ፈተቁላህ መስተጣዕቱ እንዳለው ሁሉ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ያን ያህል ነው አላህን መፍራት ያለባት وإذا عجزت عن بعض الواجبات التي يقدر عليها غيرها
سقطت عنها يديك أنت ليلة له معاملات يشيل نبر أنت الشالك يسقط لها كما قال تعالى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها كما مضى في البقرة لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سوف يأتي إن شاء الله في الطلاق ما جعل عليكم في الدين من حرج دي ሁለት አያተ ተመሳሳዮች አሉ في الدين የሚል ጨምሯል እኛ هذا يأتي في الحج في المائدة الفال في الدين የሚለው የለም في المائدة فاتقوا الله ما استطعتم يأتي في التغابن فلا واجب مع العجز እንግዲህ ቃዒዳ ነው ከነዚህ አያዎች ያወጡት ቃዒዳ لا واجب مع العجز እየተሳነ ማድረግ አልችል ይያልክ ግዴታ يلبهم ولا محرم مع الضرورة أولئك أي المتصفون بالإيمان والعمل الصالح أصحاب الجنة هم فيها خالدون أي لا يحولون عنها ولا يبغون بها بدلا قالوا يقول القرآن ملو لنا ملو في آخر الكهف حوالات لما يفلقون من ناقروا يهم يهونوا معنا لا يبغون بها أي يفلقون بجنة بدلا كير لليلا نقرائلو لا ملو إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا لا يبغون عنها حولا طيب لا منهن ما يرقت لأنهم يرون فيها من أنواع اللذات وأصناف المشتهيات ما تكف عنده الغاية جنة استنجدي من نوته ميالك بس للتمنيهم ما تشلو نعمة جنة لا يسلم التاقي حوال بدل ما يفلقوا تلزانه ولا يطلب أعلى منه كذاب لا يقول يبلتا يفلق نقر زو مدي غاية المنى غاية المطلوب سلاقنوا حوال بدل ما يفلقوا ونزعنا ما في صدورهم من غل وهذا من كرمه وإحسانه على أهل الجنة كالله ترفاتنا كالله شرنت كالله بقو موالنا وبجنة بالبيتوش لاي أن الغل الذي كان موجودا في قلوبهم حقد حسد من آمن والتنافس الذي بينهم أشكال هذا ما لتنو بخير هنينيو أن الله يقلعه ويزيله الله كقلبه تشاچو نكل أرقو كسرو ياسوقدوا حتى يكونوا إخوانا متحابين على سرور متقابلين كانوا ملاته وأخلاء متصافين فاون انقدي عن شد الدو تصافى يتصافى اسم الفاعل انه متصافين تريت يالو من ما አይነት ጥላቻ የሌለባቸው فاون كشدرنا ደግሞ ችግር ይሆናል ስለዚህ متصافين قال تعالى ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرور متقابلين سوف يأتي إن شاء الله في الرعد ويخلق الله لهم من الكرامة ما به يحصل لكل واحد منهم الغبطة والسرور ويرى أنه لا فوق ما هو فيه من النعيم نعيم تركيب ما لا من بتقبع ترونا ويرى يا صاحب الجنة يا ليوكا أنه الأمر والشأن لا فوق ما هو فيه فوق كوي شباب مبلت يسفل لقاته سلازي يقولاتهم معنهم ملو مما ملال لا فوق مما هو فيه أولا ما هو فيه كمل مما هو فيه سكع لبت نعمة من النعيم يما تفسيرنا من النعيم نعيم يلنبلونهم يا يوم فبهذا يأمنون من التحاسد والتباغض غلوا تنافسوا كلهم كقلباتቸው በመስዳቱ እንግዲህ ከተሐሱድ ከተባغض ምን ይሆናሉ ያምናሉ لأنه فقد فقدت أسبابه وقوله
واويتون بين هلالين صفواتها لنجد عندنا النسخة لا يلتش مالتنا الجباب تجري من تحتهم الأنهار أي يفجرونها تفجيرا ندم يفلقونهم قديم يارقوا حيث شاءوا وأين أرادوا انهار الجنة قديم نزن ودز كفلك ودز كفلك ودز زال له بث اللي متعله كفلك لأنها تجري على غير خدود طيب إن شاءوا في خلال القصور كهنسا وچاچو مكاكل እንዳፈሱ ከፈለጉ ዛማል أو في تلك الغرف العاليات كفالوا كلاسوچاچو مستዛ ከፈለጉም እንደዛ أو في رياض الجنات من تحت تلك الحدائق الزاهرات زما تكلቶቻቸው አበባዎቻቸው ዛበሳቲኑም ከፈለጉ እንደዛ أنهار تجري في غير أخدود خدود يشلቆ ምንለው ነው ያጀበው ይጉድጓዳ እንደዛ ባላ አይደለም የምትፈሰው أنهار الجنة وخيرات ليس لها حد محدود ولهذا لما رأوا ما أنعم الله عليهم وأكرمهم به السنسياو قالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا بأمن علينا فملقصوا وأوحى إلى قلوبنا فآمنت به وانقادت للأعمال الموصلة إلى هذه الدار وده جنة لم تدرس سرع تقوت تيتعزز وحفظ الله علينا إيماننا وأعمالنا حتى أوصلنا بها إلى هذه الدار فنعم الرب الكريم الذي ابتدأنا بالنعم جمر يسته بهدايته إلى الإيمان وأسدى من النعم الظاهرة والباطنة ما لا يحصيه المحصون ولا يعده العادون أسدى نقديه زرقا يستن مالتنا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أي ليس في نفوسنا قابلية للهدى لولا أنه تعالى من بهدايته واتباع رسله عليهم الصلاة والسلام لولا أنه تعالى من علينا بهدايته واتباع رسله لقد جاءت رسل ربنا بالحق أي حين كانوا يتمتعون بالنعيم بزانقري بجنة نعمة متاكم ويهونوا قزي الذي أخبرت به الرسل رسلوش بالدنيا نقرواتشو ينبروا وصار حق يقين لهم بعد أن كان علم يقين لهم قالوا لقد تحققنا ورأينا ما وعدتنا به الرسل عليهم الصلاة والسلام وأن جميع ما جاءوا به حق اليقين لا مرية فيه ولا إشكال إنهم يستقرها لله حق اليقين عندهنا الرقاقتني لعلو ونودوا تهنئة لهم يا مستراج مالتنا وإكراما لما أكبر الناس وتحية واحتراما أن تلكم الجنة أورثتموها أي كنتم الوارثين لها وصارت إقطاعا لكم إذ كان إقطاع الكفار النار أورثتموها بما كنتم تعملون قال بعد السلام እንግዲህ ለማስማማት ሐዲሱንና አያውን የሚያመጡት አባባል ነው ይባላል እንግዲህ ጀነት እዛ ሐዲሱ ላይ እኮ ወዕለሙ ምንድነው የሚለው ሐዲሱ ያ ሸባብ የነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ከናንተ ማንኛችሁም በስራችሁ ጀነት እንደማትገቡ ወቁ ይሄ አያ ደግሞ ወኑዱ አንቲልኩሙል ጀነቱ ኡሪስቱሙሃ ቢማ ኩንቱም ተዕመሉን لذي باو الحديث وباو القرآن من ديناتشو نالنا إلا يالو لنا بزانو من الناس ما المهم بعض السلف من قالوا أهل الجنة نجوا من النار بعفو الله كسات نساء وطت بالله عفونا وأدخلوا الجنة برحمة الله جنة دقمون دقابو يتدرقوا بالله هزنت واقتسموا المنازل وورثوها بالأعمال الصالحة ذلك እንግዲህ ጀነት ደረጃ መከፋፈል ደረጃ መጨመር ምን ማለት ይሄ ደግሞ ቢላና ወመውረሳቸው በመልካም ስራቸው وهي من رحمته بل من أعلى أنواع رحمته በማለት እንግዲህ ይሄንን ያሉ አሉ بعض السلف ይሄንን ብለዋል وقوله ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار إلى آخر الآيتين يقول تعالى بعدما ذكر
استقرار كل من الفريقين في الدارين ووجد ما أخبرت به الرسل إن بألف الضميرنا ووجدوا من بواو الجمع الله يولزامي تقصال يقول لا تشوم أهل الجنة جنة كترقاقوا بحالا أهل النار نار كترقاقوا بحالا رسولات يتناقروتن هلهم كاغنيو كتركبوا بحالا ونطقت به الكتب من الثواب والعقاب إن أهل الجنة يقول معمول يسقون يالهم قد معترض يقول تعالى إن أهل الجنة نادوا أصحاب النار بأن قالوا أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا حين وعدنا على الإيمان والعمل الصالح الجنة فأدخلناها وآرانا ما وصفه لنا. هذا عجيب. أدخل يا شباب دخل يدخل لازم انه متعدي لنا يقرانا يا شباب دخل بناءكم متننا يا شباب متن البناء ما يثنو دخل يدخل አሁንኮ አድኸለን በሐምዝ ወደ ዛሂሩ ወደ ሁለት ያራመዱት ነው አድኸለናሃ طيب على كل لا مشاهده في الاصطلاح ايه ضميرو እንግዲህ دخل الدار على الحذف والايصال ነው የሚሉት ዳር መፍዑል ቢህ ሳይሆን ምንድነው ነው የሚባለው ظرف ነው የሚባለው ስለዚህም ሀ የሚለው የዞርፍ ዶሚር ከሆነ መፍዑል ሳኒ ሳይሆን ምን ብለን ልናርበው ነው የዞርፉ ምንድነው عموما ይሄ ዶሚር የሚባለው ያጀባብ እንግዲህ መስደር ሆኖ የሚመጣል የሚለዋሉ طيب አሁንም ዞርፍ ይሆናል እንል ነው ወኢላ እንግዲህ فادخلناها تضمين አርገን ምንድን ልናረግ አውራተናها ከሆነ ይቻላል ورثة يا شباب معلش بالمناسبة يا متن البناء ورثة لازم ነው ብለው ያስቀምጣሉ እዛ ላይ የተባላል ወወሪث سليمان داوود ያለ ቁርአን ورثة لازم ነው لا ورث متعدي يتعدى الى واحد ثلاثي ሆኖ ያልኩ حمز ሲገባበት ምን ይሆናል ሁለት ስለሚሰራ تضمين يا اورثا معنى ستنው ከሆነ اعراب على ظاهره ها ملون مفعول ثاني أرجن نعرب على يدخل كهنا في كلام كثير طيب فهل وجدتم ما وعد ربكم على الكفر والمعاصي رجاء قبال الله جهل السنة جنياته يبلو يتعرّالو حقا قالوا نعم قد وجدناه حقا فتبين للخلق كلهم بيانا لا شك فيه تبين بيانا تبينا نبر እንግዲህ ያው اسم المصدر ሊሆን صدق وعد الله ومن اصدق من الله قيلا በተጨባጭ ሁሉም አላህ ቃል የገባለትን እየተረከበ ስለሆነ የአላህ Subhanahu Wa Ta'ala ቃል ኪዳን እውነት መሆኑ ለማንኛውም ፍጡራን ምንም ሸክ ጥርጥር በሌለበት መልኩ ተብራራ ግልጽ ሆነ وذهبت عنهم الشكوك والشبه ጥርጣሬዎችና ሹበዎች توجدوا تتكلوا تنسوا وصار الأمر حق اليقين وفرح المؤمنون بوعد الله واغتبطوا متشالة اغتبطوا للمنايل الفاعل المفعول متشالة وآيس الكفار من الخير خير كتبالة تشفاك ورطوا وأقروا على أنفسهم بأنهم مستحقون للعذاب فأذن مؤذن بينهم أي بين أهل النار وأهل الجنة زي أهل النار يقدمان له وتقديم أهل الجنة أفضل أولى بأن قال أي المؤذن اللعنة الله أي بعده وإقصاؤه عن كل خير نوم لو إن أنتم كلهم بعد نوم لو يبعد ملال بعده تفلقوا إبعادهن لعنة الله إبعاده ما رأكم على ذنه بعده يبعدكم مصدرنا مهنو بعد يتفلقبت እንግዲህ ምንድነው ያልን ኢብዓድ ማራቁ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala እነዛን ዛሊሞችን ከራህመት ማራቁ አይ بعده
وإقصاؤه يا أقصى مصدر يا وراكنه إقصاء يا أبعد إبعاده بالأوضح أظهر هناك المهم يتفلقوا السن على الظالمين إذ فتح الله لهم أبواب رحمته لليلة عند كفته له للنسم كفتوا الله نبر فصدفوا أنفسهم عنها صدفنا سلفنا الأعراف لا يا شباب لازم بمعنى عارضته هنا عليه بمعنى صدهن هون قد صدفوا أنفسهم متعدية هنا عنها ظلما وصدوا عن سبيل الله بأنفسهم وصدوا غيرهم فضلوا وأضلوا والله تعالى يريد أن تكون مستقيمة قدانوا يستسبلوا قد على تنتونهم يفلقوا ويعتدل سير السالكين إليه ودسوا يمهدوا سوات انقدي أكاد تككل على يمينا وشمالا اعوجاج سينورا اندزا السنة يفلقوا وهؤلاء يريدونها عوجا منحرفة صادة أي مائلة عن سواء السبيل وهم بالآخرة كافرون وهذا الذي أوجب لهم الانحراف عن الصراط بدك الصراط مزنبل المراكب يا سبت الله وعدم إيمانهم بالآخرة والإقبال على شهوات النفوس المحرمة عدم إيمانهم بالبعث وعدم خوفهم من العقاب وعدم رجائهم للثواب ومفهوم هذا النداء بين هلالين نوعهما النداء عندنا نسخة لا يلم مالتنا أن رحمة الله على المؤمنين وبره شامل لهم وإحسانه متواتر عليه اللعنة الله على الظالمين يملوا نداء مفهوم دليل الخطاب مفهوم المخالفة إنهم يتبالون يا سبتان وهو كذلك وقوله تعالى وبينهما حجاب إلى آخر الآيات أي وبين أصحاب الجنة وأصحاب النار أو الله يدقوا معنا الناس قدموا أصحاب الجنة يعني القرآن ملاي أبزاهن أهل الخير أنهم يسقدموا بلنا في غير الغالب أن النجزي لا يستوي لنا أصحاب النار وأصحاب الجنة بذو لنا هو الذي خلقكم لنا فمنكم أدنتم يسقدموا طيب ثلاثة عندنا بوتالي يهونا لنجدي بعندنا ودونه الزالي أصحاب النار يسقدموا غالبوا جنيه هنا ويلان ناو بينهما عون ضميرون لأصحاب النار لأصحاب الجنة ملسوا السعدي رحمه الله بعض المفسرين دقموا للجنة والنار مملسوا وبينهما بين الجنة والنار القولان من دنانو من الله قدم ان تبالو متلازم يتراراقوا ايدل ايوه بين اصحاب الجنة واصحاب النار حجاب يقال له الأعراف حجاب الله سمو أعراف لا من الجنة ولا من النار يشرف على الدارين إذا وده الزالة يالله أبوتاهم قد كفي على مثلونا سرنا كلنا ما يتشال الزالة يبنون وينظر من عليه حال الفريقين يعني قد واول بشكل بضم محركوتان لذاك هنا وينظر فعل مضارع ومن ينظر فاعل عليه صلة حال الفريقين إلى نسخة دقمو وينظر من عليه حال الفريقين كله يحرك دقمال هيك هنا دقمو يا راوي الله وينظر فعل من اللي مغير هنا من جرانات عليه سمنات من فوقه كان وينظر من فوقه فوق العرف تونو يتايا الحال نائب الفاعل ينظر والفريقين بزي حركه لأندان نسخه የኛው የመጀመሪያው ቂራአዬ ይሻላል ነው እኮ የሚለው ቁርአኑ እሱን ነው የሚመራው ይታያል ማለትም ይሆናል ያው ማዕናው ብዙ አይርቅም ግን አዕራፍ ላይ ያሉ ሰዎች ማንን ያያሉ አስሐብ الجنንም ያያሉ ሲያዩ ሰላም ይሏቸዋል የነሱን ሐለት ይመኛሉ አላህ ይሰጣቸዋል አስሐቡ النارንም ያያሉ ይተበቃሉ ከነሱ ሐል አላህ ይተበቃቸዋል ስለዚህ وينظر من عليه حال الفريقين ሁለቱም አቀራር መቻሉ ጋር
أولاو يهيوانا وعلى هذا الحجاب رجال يعرفون كل من أهل الجنة والنار بسيماهم أي علاماتهم التي بها يعرفون ويميزون ذكرنا علاماتهم فإذا نظروا إلى أهل الجنة نادوهم أن سلام عليكم أي يحيونهم ويسلمون عليهم وهم إلى الآن لم يدخلوا الجنة أصحاب الأعراف ولكنهم يطمعون في دخولها ولم يجعل الله الطمع في قلوبهم إلا لما يريد بهم من كرامته طيب انقدي هلقاتشوال جنة يسقباتشوال وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار ورأوا منظرا شنيعا الصياف يسكيامي هنا نجيتها يقزي وهولا فظيعا يسدنقت النقر قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين فأهل الجنة إذا رآهم أهل الأعراف يطمعون أن يكونوا معهم في الجنة ويحيونهم ويسلمون عليهم وعند انصراف أبصارهم بغير اختيارهم صرفت يالون يفسرون هم قد مغير الصغاية ونجبت مكناية بدون اختيار لأهل النار يستجيرون بالله أهونم بالله بين هلالين عندنا نسخة لا يلمنا من حال أهلنا من حالهم هذا على وجه العموم قد يهون يتبالا تقلل بعلى ملكو يهنا ثم ذكر الخصوص بعد العموم فقال ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم وهم من أهل النار وقد كانوا في الدنيا لهم أبهة وشرف وأموال وأولاد أبهة مالت انقدي يا شباب كاهم بفتم وانا تسأل عليه يسأل البنات انقدي من فراسس أبهة مالت عظمة أبهة يالو ميقارو من ورالو المهم من دلنا عظمة شرف أمتتوتال شرف قاية تقناني يا نبراتشو دنيا لك نبراتوش لجوج فقال لهم أصحاب الأعراف حين رأوهم منفردين في العذاب بلا ناصر ولا مغيث ما أغنى عنكم جمعكم في الدنيا الذي تستدفعون به المكاره وتوسلون به إلى مطالبكم في الدنيا تتوسلون بأسفيدة في الدنيا لا يا جماعة بزو نقر يارق الله نبر أهون يتعلسوا من أبقاكاتوا فاليوم اضمحل ولا أغنى عنكم شيئا أفا تتكلل من أبقاكاتوا نقر يلا وكذلك أي شيء نفعكم استكباركم على الحق وعلى ما جاء به إنبما وعلى من جاء به ملاله أول وعلى من اتبع حق الزوبة مدود لا يتقوروا نبر برسولوج لا حقا بتكتل بمؤمنوج لا السو مكراتاتشوز من أبقاكاتشو من ميلا ثم أشاروا لهم إلى أناس نزوا أصحاب الأعراف انقري لأهل النار تقوموا الشوال من أهل الجنة كانوا في الدنيا فقراء ضعفاء يستهزئ بهم أهل النار فقالوا لأهل النار أهؤلاء الذين أدخلهم الله الجنة الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة احتقارا لهم وازدراء وإعجابا بأنفسكم قد حانثتم في أيمانكم ملاچو نبر مالاوچاچو فرسوباچو ناداچو وبدا لكم من الله ما لم يكن لكم في حساب ما تقمتوا يهونوا نجر وبدالهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون ندملوا الله سبحانه وتعالى سجل سوى تعالى ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون أي قيل لهؤلاء الضعفاء إكراما واحتراما ادخلوا الجنة بأعمالكم الصالحة لا خوف عليكم فيما يستقبل من المكاره ولا أنتم تحزنون على ما مضى بل آمنون مطمئنون فرحون بكل خير وهذا كقوله تعالى إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون الدنيا كنا شبه وإذا مروا بهم يتغامزون ضحك هؤلاء يعقوبه حزن وبكاء دائم نزه እንግዲህ ሙጅሪሞች በሙእሚኖች ላይ መሳቃቸው በዱንያ ላይ እንኳን ቢስቁ ከዛ በኋላ ምን ይተካዋል እየተባለ ለቅሶ ምንም ማለቂያ የሌለው ትካዚ ይተካዋል طيب إلى أن قال فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هذا ضحك أبدي لا يعقبه حزن ولا بكاء سالين قد كفرح بها أصحاب الجنة من يلباتهم
حزن يلا من الناس ስለዚህ በዱንያ መሸወድ መታለልና መሸንገል እንደሌለብን አያው ይመራል واختلف اهل العلم والمفسرون من هم اصحاب الاعراف እንግዲህ አላህ ያሸባቡ على الاعراف رجال من المفسرين ملائكቶች ናቸው ያሉ አሉ መላእክቶች እኛ ምን አላቸው ብለናል ጾታ አላቸው መላእክቶች ያሸባ እንግዲህ አንዳንድ ቀው መዝከሩ ብቻ ይበቃል ይላል ምንም የማይዘከር ለመሆኑ መላእክታ ናቸው እንዴለ በቁርአን ጋር ምን ሆነ ተፈር አይሆንም አስለም ስለዚህ እንግዲህ ብዙ አቋሎች አሉ የተወሰኑትን ሼኹ ኢማሙል ሙፈሲሪን ያመጡና ቁርአን እንዳለው አዕራፍ ላይ ሪጃሎች አሉ ብሏል አላህ እኛ ምን እንላለን ሪጃሎች አሉ ብለን ይሄንን አስብተን ነው ምን ሄደ ስለዚህ እዚህም ያሰብቱትንም እናያለን تلأيتوا المنهم أصحاب الأعراف وما أعمالهم والصحيح من ذلك أنهم قوم تساوت حسناتهم وسيئاتهم فلا رجحت سيئاتهم فدخلوا النار فيدخلوا النار فدخلوا እንግዲህ ሰይአቶቻቸው በስተው ሚዛን መተውባቸው እሳት ሊገቡ ዘንዳ ሰይአታቸው አልበለጠችም አሉ ولا رجحت حسناتهم فدخلوا الجنة لقبوا زندا فصاروا في الأعراف ما شاء الله كم فرد درسنا بالنسو لا يتبلون ثم إن الله تعالى يدخلهم برحمته الجنة فإن رحمته تسبق وتغلب غضبه ورحمته وسعت كل شيء إذن نزل خير يسروناتو يتبالى سلونه خير سايسار الله خلق الجنة مياسقبا كونه بفضله النزل حسنات يالاتو سلونه جنة مقباتاتشو من مترتر اللوم انجدي آخر من يقضي لهم بدخول الجنة جنة بمقبات يمجرشواتشو أصحاب الأعراف وجناتشو من القول على اثبته ابن جرير في تفسيره في الصحيح يقرانو دم يعني سوينو بلا نزا مسلم لا شباب يذا سويك الصال لانجدي من حيث المجموعة كوانا نزيه ونعلو من حيث الفرد كوانا من النلال يا سويه ونعلم والعلم عند الله نكتفي بهذا والله سبحانه وتعالى أعلم صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد